هادشي اللي قلنا، 136 واحد اللي تشد اليوم، الاحكام اللي غادا تكون قاسيه، اللي توصل 10 سنين، يعني شي حاجة اللي كتخلع بزاف. وهادشي باش مهدينا الدراري، وكاينين بزاف الناس اللي غادي يوصلوهم استدعاء حتى للدار، sinon غادي يمشيو يجيبوهم البوليس من دارهم. صراحة ما بلانش هذا، شفنا داكشي vraiment كارثي. والفيديوهات دابا عاد غاديين كينتشروا، عاد غاديين كيكثروا، كل مرة كنشوفوا فيديو جديد. لا اله الا الله محمد رسول الله. والدراري بعدوا من هذا الشغب، راه vraiment ما خدامش لينا حنا كناس كنتفرجوا ولا كنمشيو لل terrain ولا كنلعبوا كره. علاش كنقولوا بنادم سالي الماتش سير في حالاتك؟ هادو اللعابه ما بين ديال les FAR وديال الرجاء كيتبادلوا بالتمنيات. هادو اللي ما عندوش في ال compte ديالو عنده 300 مليون ولا 400، اللي ما عندوش في ال compte ديالو. هادي كنهضر لكم على العام، الدخل ديالو العام. في حين هادوك اللي دابزو غيخلصوا دابا ال terrain كامل. اليوم مشدودة 71 واحد ما بين جمهور ديال الرجاء والجمهور ديال les FAR، 71 واحد. علاش مشدوده؟ على التفاهة وعلى العياق. غيمشي بنادم غيدخل يدوز العيد في اكثر من ذلك، عائلته ما غيدوزوش العيد حيت غيكرفس معاه تاع عائلته. هادو هما الرجال هادو. دابا انت راجل اللي توقف امك قدام القاضي وتوقف عائلتك قدام القاضي وتخليهم يجريو ويقلبوا على محامي، في عاود ما حتى يتعاونوا يقلبوا على العيد وتساهم معاهم، تخليهم يقلبوا على محامي ويقلبوا يخسروا فلوسهم ويخسروا رزقهم. الشميت هاهم اللعابه ديال الرجاء والمسؤولين وهادي هما كيتعاونوا، شتهم هما كيتعاونوا يتبادلوا في التونيات. راه علاء المسكيني راه لعاب ديال مقدم ولا سميتو هذاك واقيلا العملود، ها انتم كيتبادلوا بالتونيات، ها هما مخالطين ضاحكين ناشطين. والشمكاره اللي جبدوا الصداع والشمكاره اللي هرسوا، اما كنستثنيش، كنهضر على اللي دخل في الصداع، يا من عندنا يا من عندهم. ها انتم سمعتوا؟ واش طلع ليا شي واحد يبدا يسبني؟ انا ما كنهضرش على الماتش، الماتش دايز واحد جاي جوج دايزين 13 جاي 14، كنهضر على الاحداث. ها هما كيتسالموا بيناتهم، راه الفحلي محيد التوني عطاه المقدم، شتو راه هما راهم فوق انت. ايوا اش ربحتو الشمكاره؟ 71 واحد اللي مشدوده، ومازال كيدخلوا على بنادم للديور، مازال كيدخلوا على بنادم للديور. الطوموبيلات ديال الناس تهرسوا، ال terrain تخرب. امالكم طيارات نتوما واعرين، زعما كاين نتوما اللي كاينين. غدا غادي نبداو نشوفوا فراشاتكم في التلفازه، غدا غنشوفوا مواتكم مساكن كيبكيو على والو، حنت عندها الشمكار بارد الكتاف، في عاود ماشي يخدم يدبر على راسو كيمشي يجبد الصداعات ويقلب على البيلانتيات ليه ولدارهم. هادشي اللي كاين. تحياتي للجميع.